حلقة جديدة من برنامج لقاء في أوروبا أقدمها لكم من بروكسل عاصمة الاتحاد الأوروبي. نصف المساعدات التنموية الموجهة للبلدان النامية في أفريقيا ودول جنوب المتوسط مصدرها الاتحاد الأوروبي، لكنه لا يمنح تلك الدول الدعم إلا إذا ما حققت مجموعة من الشروط على رأسها احترام ونشر الديمقراطية وحقوق الإنسان. ويقول بعض الخبراء أن أوروبا من مصلحتها أن تتطور بلدان العالم الثالث لأنها ستصبح في المستقبل شريكا اقتصاديا مهما. ويقول بعض آخر أن الدول الأوروبية الكبرى تستغل المساعدات التنموية لتعزيز نفوذها داخل الدول المعنية لصالح أجندتها الخارجية والأمنية، ولا يهمها وضع حقوق الإنسان والديمقراطية. ما الذي يحول دون تطوير الدول الفقيرة منذ استقلالها؟ وما سبب إجهاض كل محاولات إرساء الديمقراطية؟ وما الذي يمنع هذه الدول في أن تستثمر في الصناعة وفي العلم والتكنولوجيا؟ أسئلة وغيرها أطرحها على شارل غورنس وزير التنمية اللوكسمبورغي السابق والنائب المكلف بالعلاقات مع الدول النامية في البرلمان الأوروبي. مرحبا سيد غورنس وشكرا لوجودك معنا. مرحبا ويسعدني ذلك. إذا ما كان عليك أن تقيم السياسة الأوروبية الخاصة بالمساعدات من أجل التنمية، ماذا تقول؟ أقول إنها الأفضل بمقارنتها بكل المعونات الأخرى، حيث إنها تقوم بالأساس على مبادئ الشراكة والتملك والاستمرارية، فبالتالي تتوافر فيها معايير التقييم التي حددتها منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية، فهي أفضل من معونات أخرى والتي هي في أغلب الأحيان سياسات لمعونة التنمية ترتبط بالمصالح الاقتصادية وانتظار مردودها على الاستثمار. بالتالي فالاتحاد الأوروبي بتبنيه القيم الأساسية لاحترام الآخر وللتسامح ولتشجيع دولة القانون، وهي كلها أدوات يقوم بإيصالها من خلال سياسته التنموية، فالاتحاد بذلك يتبنى سياسة واعدة بصورة كبيرة بالنسبة للكرامة الإنسانية. وبالتأكيد هناك ثغرات. هناك ثغرات، فلنأخذ الإجماع الأوروبي عام 2005 حيث أقرت بعض الالتزامات، وأنا أستند هنا إلى الالتزامات من ناحية المصروفات بالميزانية والتي ما زالت بعيدة عن التحقيق. في هذا الوقت اتفق كل من المجلس والبرلمان الأوروبي والمفوضية على تشجيع سياسة يجب وأن تصل إلى إنفاق 7% في عام 2015، وهو ما يعادل الناتج الداخلي الإجمالي في شكل معونة. لقد وصلنا إلى 0.47%، فنحن إذن أقل من الهدف الذي حددناه، وهذه هي ثغرة. فهناك بلدان تعمل بصورة جيدة وأخرى بصورة أفضل، كما أن هناك بلدان تعمل بصورة ممتازة. هناك 4 بلدان تخطت مرحلة 7%، وهناك آخرون في المؤخرة، وهذا أمر مؤسف. الدول الاسكندنافية التي تجاوزت نسبة 0.7%، وربما لوكسمبورغ أيضا. لوكسمبورغ أيضا لقد حققت لوكسمبورغ 1%، بالتالي فهناك دول تثبت أننا يمكننا التوصل إلى ممارسة التضامن على المستوى الخارجي دون تقويض لإمكانات المعونة على المستوى الداخلي. لماذا لا تستطيع البلدان الأخرى أن تحقق هدف الوصول إلى نسبة 0.7%؟ هل الأمر يتعلق بغياب الإرادة السياسية؟ هو غياب للإرادة السياسية، لأننا حين نحدد هدفا على المدى المتوسط والمدى الطويل مع عدم وضع استراتيجية للوصول إليه، فهذا بطبيعة الحال، وأنت محقة أن تقولي ذلك، هو غياب للإرادة السياسية تماما. كان عام
2015 هو عام المساعدات من أجل التنمية، فقد تم تخصيص 100 مليار دولار لمساعدة الدول النامية. ما هو المبلغ الذي قام الاتحاد الأوروبي باعتماده؟ قد يصل إلى 60 مليار، فهو يظل على أي حال المفوضية زائد الدول الأعضاء الممول الأول بجدارة. كما يجب أن نقول أيضا إنه ما دامت المملكة المتحدة عضوا في الاتحاد الأوروبي فسنظل في هذا الوضع، ولكن بمجرد انفصالها عنه فسوف يكون هناك عجز بالنسبة لمبالغ كبيرة، حيث إن المملكة المتحدة على وشك أن تصل إلى مستوى 7%. ومع ذلك فإذا ما قارنا على سبيل المثال المملكة المتحدة، لنعود للسؤال السابق بألمانيا، فسنجد أن المملكة المتحدة تواجه صعوبات بالنسبة للميزانية، ومع ذلك فإنها اختارت أن تصل بمعونتها في التنمية إلى 7%، بينما ألمانيا تتعثر فما زالت معونتها أقل من 5%. إن ميزانية ألمانيا بها فائض، بينما ميزانية المملكة المتحدة فيها عجز كبير. بالتالي فهي بالطبع مسألة اختيار وإرادة سياسية. يتم تكريس المساعدات من أجل التنمية من ميزانيات الدول الأعضاء، فهل تقوم المؤسسات الأوروبية بوضع السياسات فقط أم أنها تخصص ميزانية أيضا؟ 20% sont véhiculés par la Commission, dont 10% par l'instrument de coopération et développement. فيما يتعلق بالإنفاق في الميزانية، هناك نسبة 20% تصرفها المفوضية، منها 10% من إجمالي الاتحاد الأوروبي من جميع الدول الأعضاء دون تمييز تمر بالمفوضية. هذا هو الصندوق الأوروبي للتنمية، ولكن لأسباب تتعلق بفاعلية الإدارة عهد به إلى المفوضية التي تتصرف بالتالي كوكالة ذات طابع سياسي بطبيعة الحال بارز للغاية. بالتالي تظل نسبة 80% من اختصاص الدول الأعضاء فيما يخص الإنفاق والتخطيط وتحديد الاحتياجات. كل هذا يصب في سياسة متسقة فيما يخص التنمية والعلاقة مع العالم الخارجي. هذا ما نحن بصدد تنفيذه، لكن من الأصعب عمله عن القول به. ما الذي يقدمه البرلمان الأوروبي بالإضافة إلى دوره الرقابي؟ On a une mission d'impulsion politique aussi. On fait des rapports d'initiative. لدينا أيضا مهمة الدفع السياسي، حيث نقوم بوضع تقارير المبادرات. على سبيل المثال نقوم بوضع تقرير مبادرة بشأن مستقبل علاقات الاتحاد الأوروبي بدول إفريقيا والكاريبي والمحيط الهادي. إننا نود أن تظل هذه الشراكة متينة، حيث إنها شراكة سياسية وفنية في نفس الوقت. هي شراكة تدفع لأهداف، وبصفة خاصة احترام حقوق الإنسان وتشجيع دولة القانون والمرأة على وجه الخصوص. بالتالي فهي شراكة هامة تخطط لحوار سياسي. تلك هي مبادرة. أيضا سوف نعمل على مسألة خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي وما سيترتب عليه بالنسبة للعلاقات المستقبلية مع العالم الخارجي. هل سيقع خيارنا على تعاون وثيق مع المملكة المتحدة؟ هذا ما أتمناه، أم أننا سنخاطر بإفساد كل شيء؟ هل تطبقون نفس سياسة المساعدات من أجل التنمية، سواء كان ذلك بالنسبة لبلدان أفريقيا والكاريب والمحيط الهادي أو لبلدان جنوب المتوسط؟ Au niveau commercial, non, parce qu'il y a des préférences généralisées qui privilégient les pays ACP au niveau de l'importation des produits provenant de ces pays dans l'Union européenne. لا على المستوى التجاري، لأن هناك أفضليات للتعاون تميز بعض البلدان فيما يخص الواردات من منتجاتها إلى الاتحاد الأوروبي. فالأمر على كل حال مهم للغاية بالنسبة لهذه البلدان. على مستوى الموز بشكل خاص، فالموز الذي يأتي من بلدان إفريقيا والكاريبي والمحيط الهادي يدخل دائما الاتحاد الأوروبي دون رسوم جمركية، بينما هناك دول أمريكا اللاتينية منتجة للموز لكنها لا تنتمي لهذه المجموعة تدفع رسوما عن وارداتها إلى الاتحاد الأوروبي. هذا الأمر يتضاءل شيئا فشيئا، إلا أنه ما زالت هناك أفضلية واضحة لدول إفريقيا والكاريبي والمحيط الهادي. سيد غورنس، وأنا في سبيلي لإعداد هذه الحلقة أخذت في اعتباري أسئلة يطرحها عدد من مستخدمي وسائل التواصل الاجتماعي الذين يهتمون بأعمالكم على مستوى البرلمان الأوروبي بالذات وعلى مستوى الاتحاد الأوروبي بصورة عامة، وسأقرأ عليك حرفيا سؤال أحد هؤلاء.
سيادة النائب الأوروبي، أحييك للجهد الذي تبذله، ولكن كما تعلم فإن الأموال التي يضخها الاتحاد الأوروبي ينتفع بها العديد من رجال الأعمال والشركات الأوروبية التي تستحوذ على المشروعات، في حين أننا لا نحصل إلا على الفتات. ألا تعتقد أن المساعدات الدولية من أجل التنمية يستفيد منها أولا عشرات الألوف من الموظفين الأجانب ومعظمهم من الأوروبيين وعدد من أصحاب الجاه في البلدان النامية؟ Je crois qu'il faut quand même très nuancer cette image que ce monsieur ou cette dame se fait de l'aide publique au développement. Bien entendu, il y a des techniciens, des experts qui sont consultés pour bien ficeler les projets de coopération. Il y a par exemple l'aide budgétaire qui transite par les caisses de l'État récipiendaire de l'aide. أعتقد أنه ينبغي مع ذلك تغيير الصورة التي يضعها هذا الشخص للمعونة العامة للتنمية. بالطبع هناك فنيون وخبراء يتم استشارتهم لإنجاز مشروعات التعاون، فهناك على سبيل المثال معونة الميزانية التي تذهب لخزائن الدول المتلقية للمعونة دون وجود سند من الخبراء الذين يأتون من الدول المانحة. فهناك برامج ومشروعات للتنمية، فإذا ما تعلق الأمر بمشروعات معقدة للغاية فمن المؤكد أننا نستخدم خبراء. هؤلاء الخبراء يجب أن ندفع لهم أجرا مثل ما ندفع في بلداننا أجرا لصناع السيارات أو للباحث في مركز الأبحاث العلمية، فهناك قيد لسداد أجر تقرير الخبير. من جهة أخرى ينبغي مع ذلك الإشارة إلى أن نسبة معونة الاتحاد الأوروبي متدنية للغاية، على خلاف الصين التي تعتبر معونتها على سبيل المثال بين هلالين للدول الأفريقية ليست بمعونة للتنمية، هي استثمار من أجل استخراج المواد الأولية من الأراضي الأفريقية والمخصصة للتصدير للصين. هي علاقة اقتصادية وليست بعلاقة للتنمية، تماما كما توجد عمليات تعاون اقتصادي تضاف إلى معونة التنمية، ولكن بتمييز الاتحاد الأوروبي على سبيل المثال لقطاع الصحة من خلال تطوير إحدى المستشفيات، وهذا ما يفعله الاتحاد الأوروبي والدول الأعضاء. فبالطبع يكون هناك تبادل للخبراء الذين يجب أن يحصلوا على أجر، وأنا أقول إن هذا في صالح المباشر للشعوب في بلادها. نفس الشيء يتم في مجالي التعليم وتطوير الزراعة وفي مجال القطاع الزراعي وطرق استمرارية الإنتاج الغذائي لتلك البلدان. كل ذلك يؤدي إلى ازدياد الشعور بالمسؤولية لدى الدول المتلقية للمعونة. فهذه الصورة التي يوصلها إلينا هذا الناشط على الفيسبوك هي صورة هزلية. Et cette image est très caricaturale, cette image véhiculée par cette personne qui s'active sur Facebook. هل يعني هذا عدم وجود خبراء أفارقة في إمكانهم القيام بتلك العمل؟ Bien entendu, il y a des experts. Moi, j'étais ministre de la coopération au développement. J'ai toujours privilégié les experts. هناك بالطبع خبراء أفارقة، وقد كنت وزيرا للتعاون من أجل التنمية، وقد فضلت دائما اختيار الخبراء المحليين، وأنا أؤيد تقييم سياسات المعونة للتنمية بواسطة خبراء من الدول المتلقية للمعونة، كما أنني أشجع رقابة برلمانية محترمة، وأدعو المجتمع المدني الذي يكون هو نفسه المراقب لكل أعمال الحكومة. أنا مؤيد لكل هذا. وعندما يتعلق الأمر مثلا بتمويل مركز طبي في رواندا، تكون المشكلة هو عدم وجود أطباء على الأرض، وقد حاولنا تفضيل البحث عن رواندي، ثم بحثنا في أوساط المهاجرين من رواندا، ثم في الدول الإفريقية نفسها، وفي النهاية عندما لم نجد خبراء حاولنا الخروج من هذه المشكلة من خلال التوأمة بين مستشفيات الشمال ومستشفيات الجنوب. فإذا ما تم الادعاء بعكس ذلك فإن هذا يكون أمرا غير منصف. Donc là aussi, si on prétend le contraire, c'est très largement caricatural. أطرح عليك سؤالا أرجو أن تجيبني عليه بكل صراحة. لقد أجبت بكل صدق على جميع أسئلتك. أنا أعترف بذلك وأؤكد. فالسيد شيراك الرئيس الفرنسي الأسبق قال يوما أن فرنسا بدون أفريقيا كانت ستكون دولة نامية.
هل توافق على ذلك؟ أنا لا أعرف السياق الذي قال فيه السيد شيراك هذه الجملة، وأنا كل ما أذكره عن التعاون مع إفريقيا هو أن المرء يتعلم الكثير من الأفارقة. فعلى المستوى الثقافي على سبيل المثال هنالك الكثير من الأشياء التي نكتشف أنها مثيرة للاهتمام. فالاحتكاك بالأدباء والمؤلفين الأفارقة أثر الأدب الفرنسي كثيرا، وهذا يؤكد ما قاله جاك شيراك. ومن مصلحتنا وفي إطار العلاقات المتبادلة بما فيها العلاقات الثقافية يجب الاحتكاك على جميع الأصعدة، لأن هذا يعود بالفائدة على جميع الأطراف. نعم، شيراك محق بشكل ما، ولكن هذا ينطبق على الطرفين. كان يريد أن يقول أيضا أن ما تعطونه باليد اليسرى تأخذونه باليد اليمنى، أليس كذلك؟ Il y a des reflux indirects, notamment au niveau des investissements. Il y a donc des pays africains qui, au niveau global de leur compte extérieur, dépensent une partie de leur argent à l'extérieur, évidemment. نحن نحاول معالجة ذلك، فهناك انحسارات غير مباشرة على مستوى الاستثمارات بوجه خاص، فهناك بالتالي الدول الإفريقية التي على المستوى الإجمالي لحساباتها الخارجية تنفق جزءا من أموالها في الخارج، فبكل تأكيد إذا ما أرادت الدخول إلى الاقتصاد الكلي العالمي فعليها أن تلعب لعبة المنافسة العالمية، بالتالي فهي تعتمد على الاستثمارات. جميع البلدان التي هي في هذا الوضع لديها بصفة عامة عجز في ميزان المصروفات. هذا أمر طبيعي لأن عليها الاستثمار، وبالتالي فهي تعتمد على جلب رؤوس الأموال. هذا أمر عادي تماما. يضاف إلى ذلك التهرب الضريبي الذي يرجع إلى قصور في الإدارة وعدم قدرة الدولة في بعض البلدان الإفريقية على السيطرة على إداراتها. يجب معالجة ذلك على مستويين: أولا تحسين الإدارة في الدول الإفريقية، وثانيا توعية الشركات الأوروبية واللاعبين الاقتصاديين الأوروبيين بصورة أكبر بالنسبة لعلاقاتهم بالدول الإفريقية. هذا الأمر لابد منه. أنت تقول أن إيرادات المواد الأولية في الدول النامية لا تكفي لتمويل مشروعاتها؟ Dans certains cas, oui, dans certains cas, non. Vous avez une douzaine de pays africains qui ont décollé au plan économique, qui ont des taux de croissance très appréciables, entre 8, 10, 15%. L'Éthiopie, par exemple, l'Angola, le Mozambique, ce sont des pays, et l'Afrique du Sud sont des pays en voie. في بعض الحالات نعم، وفي بعض الحالات لا. فهناك 12 دولة إفريقية انطلقت من الخطة الاقتصادية وحققت معدلات نمو جديرة بالتقدير، فهي ما بين 8 و10 و15%. هناك إثيوبيا على سبيل المثال، وأنغولا وموزمبيق وجنوب أفريقيا، هي بلدان في طريقها لأن تصبح بلدان ناشئة. بالتالي فقد خرجت من فئة الدول الأقل نموا وتحقق ارتقاء. إذن فليس كل شيء سلبي. إن المشاكل التي تواجهها هذه البلدان هي نفسها المشاكل التي تواجهها بلداننا، ولكن بالطبع على درجة مختلفة. وأعبر عن ذلك فأقول لقد كان تأثير العولمة في جميع دول العالم هو زيادة في عدم المساواة داخل الدول والتقليل من الفروق بين الدول. فعدم المساواة بين الولايات المتحدة والهند وبين المملكة المتحدة والصين وبين الاتحاد الأوروبي والقارة الآسيوية في طريقه للزوال تدريجيا، ولكن داخل الصين وداخل الهند وداخل المملكة المتحدة وداخل فرنسا وألمانيا فجميع التقارير تؤكد نموا يتناقض مع المساواة والعدل الاجتماعي. بالتالي فالفجوة تتسع، ما يضعنا في مأزق. من هذا المنطلق فنحن جميعا نتفق مع قرار ميثاق الأمم المتحدة بشأن أهداف التنمية المستدامة، فبلادنا جميعها مسؤولة أمام مواطنيها عن تطوير وضع هذه الأمور. Des pays qui sont redevables devant leurs citoyens de l'évolution de cet état des choses. أود أن نتوقف برهة أمام مسألة المهارات ونقل التكنولوجيا. أنا أسمع عن نقل التكنولوجيا لصالح الدول النامية منذ كنت في العاشرة من عمري، فما هو السبب وراء عدم تنفيذ ذلك حتى الآن؟ هل تخشون من تنمية هذه البلدان وتحقيقها اكتفاء ذاتها ومنافستكم؟ Bon, la politique, c'est aussi une question de rapport de force.
Moi, je crois que les pays en développement n'ont pas découvert et ne sont pas toujours informés de la vraie force de frappe dont on dispose dans les relations extérieures. Un pays qui a des matières premières, il peut s'entendre avec d'autres pays dans le cadre de l'OPEC ou dans le cadre d'un cercle plus restreint pour dire voilà, nous ne sommes pas prêts à brader nos biens sur le marché mondial. السياسة هي أيضا مسألة ميزان القوة، وأنا أعتقد أن الدول النامية لم تكتشف بل إنها ليست على دراية بالقوة الضاربة التي لديها في مجال العلاقات الخارجية. فالبلد الذي لديه مواد أولية يمكنه أن يتفاهم مع البلدان الأخرى في إطار منظمة الأوبك أو في إطار دائرة أخرى ضيقة ويقول إننا لسنا مستعدين لبيع أصولنا في السوق العالمي. وحين أرى على سبيل المثال دلتا النيجر واستغلال نفطها لصالح الجميع عدا السكان المحليين، فهذا أمر غير طبيعي، وهذا يتعلق بالإدارة الرشيدة وبأسلوب إدارة السلطات السياسية في نيجيريا لشؤون الدولة. وهنا إذن نستطيع أن نستمع إلى تلك البلدان ونمد لها يد العون وأيضا توعية مجتمعاتنا. إلا أن أفريقيا لا يمكن أن نطورها بل يجب أن تتطور هي، فعلى الأفارقة أن يعبئوا كل عناصرهم كي يحققوا التنمية، ونحن يمكننا مساعدتهم والتعاون والتبادل معهم، ولكن ليس علينا نحن أن نأخذ بأيديهم ونخبرهم بما يجب عليهم أن يفعلوه، فهم الذين يتعين عليهم تحديد خياراتهم السياسية وتحديد أولوياتهم في مجال الاستثمار، وهم الذين يجب أن يقولوا لنوقف هذا التبديد غير المسؤول والذي يتهرب من تسديد الضرائب في بلدانهم، كما إن عليهم هم تحديد سياسة تحصيل الضرائب، عليهم هم أن يقوموا بكل ذلك، ونحن في استطاعتنا أن نتبادل معهم ونضعهم على الطريق الصحيح بفضل خبراتنا. فالصين على سبيل المثال تقوم بشراء ماركات عالمية وإصدار براءات، وقد تطورت الصين وأخرجت من البؤس المئات بل الملايين من البشر بعد أن كانت منذ عشرات السنين بلدا ناميا. فحين يكون المناخ مناسبا للاستثمار يأتي الاستثمار، والاستثمارات تأتي إلى إفريقيا لأن هناك مجالا لذلك. كذلك هناك نقطة إضافية بالنسبة لإفريقيا، وهي أن الاقتصاد الإفريقي يثير الاهتمام كي تتم دراسته بالتفصيل، فهو ليس اقتصادا يعتمد حصريا على الخارج، وإنه في بلد كغانا على سبيل المثال نجد أن معدل النمو لا يتوقف عن الارتفاع في الوقت الذي ينخفض فيه سعر النفط. وهكذا نجد على المستوى الداخلي ديناميكية تفسر قدرة الأفارقة على عمل الكثير. Sur le plan intérieur des dynamiques qui expliquent que les Africains sont capables de faire des choses. يؤكد الخبراء دائما على وجود صلة بين الديمقراطية والتنمية، ولكن تمثل الصين مثالا معاكسا لذلك، فهي دولة ليس لها صلة بالديمقراطية وحقوق الإنسان إلا أنها دولة متطورة، دولة تصدر وتأخذ مكانها في الأسواق الدولية وأصبحت منافسا قويا للولايات المتحدة وأوروبا. هناك في أفريقيا دول فيها انتخابات حرة حيث يتم التناوب بطريقة ديمقراطية للغاية. فلنأخذ مثلا الرأس الأخضر، فهي دولة صغيرة جدا إلا أن الأمور تتحرك فيها. ولنأخذ جنوب أفريقيا، هي دولة كبيرة فيها أيضا تسير الأمور. هناك بالطبع بعض المشاكل، بعض الأمور المعطلة على مستوى الديمقراطية، وفي بلداننا أيضا الديمقراطية في أزمة كبيرة. بالتالي فلن نكون من مدعي الرؤى الذين سيبشرون الآخرين بالنبأ السعيد. فإذا كنا متفاهمين مع شركائنا على تشجيع بعض الأهداف فلأن ذلك هو الغاية في حد ذاتها من التنمية. فما هي سياسة التنمية؟ بالنسبة لي هي ببساطة دعم كرامة الإنسان بالقضاء على الفقر. هذا هو تعريف سياسة التنمية. بالتالي فإذا استطعنا على الأقل الاتفاق على هذا الأمر فسيكون بالنسبة لي الجملة الأولى التي يجب أن نسجلها في الإجماع عن التنمية الذي نحن بصدد التفاوض بشأنه فيما بيننا. لكن ما هو مرجعنا في دعمنا للكرامة بهذا الأسلوب؟ هو الميثاق العالمي لحقوق الإنسان، فهو عالمي وليس ما تفرضه القوى الاستعمارية السابقة على عبيدها. لا، فالأمر لا يسير بهذا الشكل. فالميثاق العالمي لحقوق الإنسان هو ميثاق يخص الجميع، العالم بأسره، بشأن التعذيب واحترام
الآخر واحترام الاختلاف ودعم دولة القانون، فإذا لم تمارس الدول لعبة الديمقراطية فسيكون أمرا مؤسفا. ولكن الاتحاد الأوروبي ليست لديه هو الآخر الإجراءات لفرض الديمقراطية، وبالتالي فعملنا يتلخص في إقناع الآخرين ودعم التيارات المسؤولة في هذه البلدان. أذكر هنا على وجه الخصوص المجتمع المدني، فبناء على طلب الاتحاد الأوروبي تم إدخال الجملة الخاصة بتشجيع الأطراف غير الحكومية، بصفة خاصة إذن المجتمع المدني. لقد اضطررنا لفرضه عام 2000 ضد إرادة الأفارقة، إلا أن هذه الأفكار قد تحرز نجاحا بالتدريج. بالتالي فإذا ما وضعنا المشاكل في إطارها ففي اعتقادي أن لدينا مع ذلك ما يفعل التعاون الدولي للاتحاد الأوروبي. Dans le temps, en l'an 2000 plus précisément, contre la volonté des Africains, mais petit à petit, ces idées font leur chemin. Donc si nous situons les problèmes dans leur perspective, je crois qu'on a quand même quelque chose à mettre à l'actif de la coopération internationale de l'Union européenne. في النهاية، لماذا لم يتم تحقيق التنمية في هذه الدول حتى الآن؟ فهي جزء من العالم الثالث والرابع منذ 60 عاما ومنذ حصولها على الاستقلال. مرة أخرى يجب التفرقة، فهناك دول على وشك الخروج من حالة البؤس التي تعيشها، وأذكر هنا التقدم الكبير الذي حققته الصين والهند وفيتنام، وهي نمور جنوب شرق آسيا. كما أذكر أيضا ب12 دولة إفريقية التي ذكرتها من لحظة، والتي هي في طريقها لتكوين ثروات كافية من شأنها أن تحل مشاكل المهمشين والفقراء فيها، وهذا يمكن تحقيقه. أما ما لا يمكن تحقيقه فهو إعادة توزيع الثروة على النطاق الداخلي، والذي يرتبط بالإدارة وعدم توفر الأمن، والذي بدوره يرتبط بالتنمية، وبالتالي نصل من جديد إلى لب المشكلة. علينا تطوير الاستراتيجيات لتحويل الدوائر المغلقة إلى دوائر مثمرة، وهذا يمكن تنفيذه. فإذا لم يكن هذا في المقدور فإنني سأمتنع على الفور عن ممارسة السياسة. سيد شارل غورانس، شكرا لوجودك معنا. شكرا. مشاهدينا، نأتي إلى ختام هذه الحلقة، إلى اللقاء.